السلام عليكم، زارتنا بركه. شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم راح نسوي لكم unboxing بالورق، راح نسوي لكم خدع. طبعا وياكم محمد رينبو من البصره، لاعب خفه يد والخداع البصري. هذا الفن تعلمته من كان عمره 8 سنوات، فخليكم ويا الفيديو. طبعا نفس ما قاعد تشوفون الورق سلس، الورق ب quality كلش حلو. احس ايش وراقي لبسه ما مال شاء سحر. الله. شوف شوف، ركز هنا عندنا محبس. شوف هذا المحبس راح احاول اخليه باوع، راح اخليه يعبر اصبعي. نوب راح ناخذ المحبس، راح يرجع هنا. what، هاي شنو هاي؟ شوف راح اقدر اخلي صبعي ينقطم، نوب اقدر ارجعه. what، نوب اقدر اكسر هذا صبعي. what، نوب راح يرجع، نوب اقدر اعوج هذا صبع الصغيرون. what، بطريقة احترافية. شباب لا عاد يسوي هاي التدريب شباب الكل التكبيس، تكبيس وال share شنو. wow، دقة الورق full نفس ما قاعد تشوفون. خلينا نسوي حركات همينة. حلو، هسه راح نسحب ورقة من النص. حلو، هاي الورقة احفظها، خليها بنص الورق. أنا عمي لاعب خفة أخبل، ركزوا. هاي سويت دائرة بالورق. منو يقدر يسويها؟ دائرة. حلو، راح ترجع دائرة تهبط. Oh my God! Wow! سلمني طاح الورق. فإذا تحبون أستمر باليوتيوب كتبوا لي، أتمنى تشتركون بالقناة وكل الهلا بيكم، وأحاول أشرح لكم خدع وأصور لكم العروض اللي أنا اللي قاعد أقدمها، وكل الهلا بيكم، حياكم الله. وبس تكتب ترامبو بالانستغرام، سناب، جوجل، بس تكتب ترامبو بالتيك توك راح أطلع لك أول واحد. اكتب ترامبو، راح أخلي هنا ترامبو بالعربي، وكل الهلا بيكم. طبعا هاي الوردة هسه تقول ترامبو شنو راح تقلبها مثلا؟ باو، هاي الوردة راح أخليها هنا وراح تطلع وردة، صح؟ نفس الشيء. نوب راح أخليها شباب متابعين هاي لكم 1 2 3. What the hell، تحولت إلى وردة كبيرة. تعرفون الوردة الصغيرة وين راحت؟ هنا ماكو شيء أصلا. إلى هنا ينتهي الفيديو، أشوفكم بخير، اشتركوا بالقناة وحياكم الله وزارتنا البركة. مع السلامة، bye bye. اشترك، bye. شلون؟ هلو، هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغلة هاي.